السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم رايحين نتكلموا على الحملة اللي دايرينها المراركة السنغوليين البوسبيريين على الشاب بلال. ودي قال لك الشاب بلال ما شجعش المروك، شجع فرنسا وما شجعش المروك في كأس العالم. أولا باه نجيبوا السنغوليين المرارك، أولا الشاب بلال راه جزائري وليس مروكي، ويشجع من يشاء، يشجع من يشاء، يا ربي يشجع إسرائيل. انتم واش قودكم؟ واش دخلكم؟ هذه أولا. ثانيا إذا كان جينا نتكلموا بالمنطق، الشاب بلال قال لك نشجع فرنسا قبل بداية المونديال، قال لك أنا نشجع فرنسا، يعجبوني اللاعبين ويعجبني المنتخب، بعيدا كل بعد السياسة. واحد ما كان يظن بلي انتم يا البوسبيريين توصلوا النصف النهائي وتلاقاو بفرنسا وتقصيكم ونهار قصتكم. انا فرحت شخصيا، فرحت، فرحنا وديفيلينا. فرنسا عدو الامس، اليوم المروك هو عدو اليوم، باه نكونوا واضحين. ثالثا قال لك اللقطة هادو نتاع بوسبير السنغوليين، قال لك بلال الخير اللي درناه فيه ودار عينه. واش من خير درتو فيه الكلاب؟ الشاب بلال بدا يغني في الثمانينات، في 89 وقيلا في 88 حتى ل 96 ولا 97 باه راح لفرنسا. ترونسا في الجزائر، ترونسا في وهران في الجزائر، طلعوا الشعب الجزائري ودار الدراهم هنا في الجزائر قبل ما يروح لفرنسا. دار الخير هنا، دار خير وخيار، بنا وتزوج وبنا وعلا وخرج des cassettes، ومن بعد راح لفرنسا وزاد دار الدراهم اللي يدخلها في حفلة واحدة. نتوما المراكم ما تحملوش فيهم طول حياتكم اللي في حفلة واحدة. جاي هادو اللقطاء هادو البوسبيريين يقول لك الشاب بلال نكر خيرنا ويشجع في جدودو. يا الكلاب يا اللقطاء، الشاب بلال هو جزائري حر، سواء كان امازيغي ولا. حنا ما عندناش لقطاء، اللقطاء راهم عندكم، اللقطاء نتاع الجيش الاسباني والجيش البرتغالي وعبيد البخاري، الجيش تاع البخاري هذا نتاع الزنوج يشبع فماتكم تقلاله. بلا ما نساو نهار حواكم النوميديين والامويين، واش داروا فيكم الامويين؟ روح شوفوا واش داروا فيكم الامويين في طنجة، سبوا 40,000 امرأة. وجايين الان تسبوا في سيادكم يا الكلاب. بومدين نقول لكم يا العبيد، بومدين في حرب الرمال راه قسم منكم 10,000. وبومدين بالمناسبة راه كوتامي، كوتامي من جيجل، وبإذن الله المرة الجاية رانا نقتلهم ملايين يا الكلاب يا اللقطاء البوسبيريين. ويحيى الشاب بلال، وديما الشاب بلال، وحنا مع الشاب بلال الى يوم الدين. ويشجع واش يحب، واش يحب يشجع يا الكلاب.